جريمة خيانة الأمانة وجريمة إفشاء الأسرار في قانون العقوبات الإماراتي وغيرها من القوانين الإماراتية حلقة هامة. خليكم معايا. كيف حالكم؟ عندنا نوعين من الجرائم شائعة جدا ودائما ما يواجهها الموظفين اللي بيعملوا في الشركات، رغم ان هم بيكونوا غالبا مش قاصدين الموضوع ده، وبيظنوا كمان ان هذا الامر بيبقى بيشكل امر قانوني بيعملوه، لكن بيفاجئوا ان ارباب الاعمال واصحاب الشركات بيقوموا باتخاذ اجراءات قانونيه ضدهم بترقى الى المساءله الجنائيه وفتح بلاغات شرطه، ومن ثم بيتحول الامر الى النيابه العامه ثم إلى المحاكمة الجنائية. كمان للأسف النوع ده من الجرائم، سواء جريمة خيانة الأمانة أو جريمة إفشاء الأسرار، بيؤدي الأمر فيه إلى وقوع يعني عقوبة الحبس والغرامة، وأحيانا الإبعاد عن دولة الإمارات كمان، وبيتيح لرب العمل أو صاحب الشركة المطالبة بالتعويض عن الأضرار المادية والمعنوية اللي طالت الشركة عنده من جراء الأفعال المؤثمة اللي قام بيها العامل، واحيانا كتير بيكون دون قصد. خلونا نتكلم الاول على النوع الاولاني من الجريمه، وهي جريمه خيانه الامانه. ايه هي جريمه خيانه الامانه؟ خيانه الامانه معناها ان هناك موظف بيعمل في شركه ويكون مؤتمن على اداء عمله، ويكون مؤتمن على أشياء معينة قد ترجع إلى الشركة نفسها وقد تكون مملوكة للشركة نفسها. مثال مثلا محاسب الشركة. محاسب الشركة مؤتمن على أموال الشركة، وقد يكون له مثلا ان هو يقدر يدخل على حساباتها البنكية، وقد يكون عنده شيكات للشركة ديت، وعنده من الصلاحيات اللي انه يسحب من حسابات الشركة ويستعمل هذه الحسابات للغرض اللي بيخلي العمل ينتظم. فلما نجد ان محاسب الشركة قد اخذ هذه الاموال واستخدمها في امر شخصي له منبت الصلة عن علاقة العمل اللي هو مؤتمن عليها، من هنا بتظهر جريمة خيانة الأمانة. أدي مثلا مثال من الأمثلة. وهناك مثال آخر، مدير الشركة. مدير الشركة اللي هو بيدير أمور الشركة ويتعين عليه وفقا للقانون أنه يرعى مصالح الشركة والشركاء والحقوق الغير المتعاملين مع الشركة، ويسعى ويقدم كل ما في جهده إلى أن الشركة دي تتقدم وتحقق أرباح. ممكن يكون المدير ده بدأ يسعى إلى تنفيذ نقول مثلا أجندة خاصة به هو تتعارض مع مصلحة الشركة والشركاء، في إنه يحصل مثلا على عملاء الشركة، يعمل مثلا نشاط جديد مغاير ومنافس للشركة، وبالتالي هو كده ارتكب جريمة من جريمة خيانة الأمانة. وجريمة خيانة الأمانة من الناحية القانونية هي لها أركان: الركن المادي والركن المعنوي والقصد الجنائي، وهذه الأركان لابد أنها تثبت في حق الشخص اللي ارتكبها حتى يمكن مساءلته قانونيا ويمكن مساءلته جنائيا. وإحنا للأسف بيبقى عندنا دايما حالات معتادة، يعني مثلا عندنا رب العمل يختلف مع العامل، والعامل يكون له حقوق معينة، فرب العمل عايز ينكر هذه الحقوق، فيبدأ يحاول يروح يجري ويحاول يكلف المستشار القانوني أو محامي من المحامين بأنه يقدم بلاغ خيانة أمانة ضد الموظف دوت، ترهيبا للموظف علشان يخليه يتنازل عن حقوقه العمالية، أو مثلا عمولات أو وساطات معينة كان هو يستحقها، ويبدأ يساومه في محاولة ابتزاز غير قانونية. لكن برضو عندنا على الجانب الآخر موظفين ارتكبوا فعلا الأفعال دي ظنا منهم بأن المعلومات وأن الأمور دي طبيعية وأنها أصبحت مملوكة لهم هم، مش مملوكة للشركة، وده برضو أمر خاطئ. وفي هذه الحالة بيرتكبوا جريمة خيانة الأمانة على النحو اللي احنا شرحناه. الحلقة الجاية إن شاء الله هنتكلم بقى على الفرق بين جريمة خيانة الأمانة وإفشاء الأسرار. خليكم معانا وتابعونا في الحلقة القادمة. دمتم بخير.